بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم. موضوع حلقتنا النهارده موضوع غريب جدا ومرعب. هنتكلم فيه عن اخطر النبوءات الغريبه جدا واللي بتسرد اندلاع احداث الحرب العالميه الثالثه في الفتره ما بين 2022 ل 2025. النبوءه الاولى يوم 18 مارس 2021 صحيفه اكسبريس البريطانيه نشرت خبر بعنوان الخبير نوستراداموس يصدر تنبؤات قاتمه للحرب العالميه العظمى الثالثه، الارض سوف ترتعش. الصحفي اللي كتب الخبر اللي احنا شايفينه ده بيقول في تفاصيل الخبر ان الطبيب الفرنسي الشهير نوستراداموس قال: ستنطلق حرب عظمى ثالثه وستكون ملحمه وسينخرط فيها اثنتان من القوى العالميه وستستمر من 25 إلى 29 عام، يليها عدة حروب صغيرة. وبيعتقد أن الحرب العالمية الثالثة ستبدأ بعد وفاة البابا الأخير والذي سيتم اغتياله بحسب ما ورد حرفيا في التوقعات أو التنبؤات دي، وأنه يلي ذلك ظهور الدجال ثم تتبعها 1000 عام من السلام قبل نهاية الزمن. النبوءة الثانية يوم 29 ديسمبر 2021 برضه جريدة اكسبريس البريطانية نشرت خبر بعنوان فرنسا سوف تذهب في الحرب ضد قوى الشرق والمقصود بها روسيا. الخبر ده انتشر بعد ترجمة أحد مقاطع رباعياته في القرن الثاني والخاصة بنبوءات الفترة من 2022 ل 2025. بيقول فيها إيه؟ نحو إكيطاين أولئك الذين ينتمون إلى الجزر البريطانية، غارات كبيرة من قبل هؤلاء الذين ليس لديهم حلفاء، الأمطار والصقيع تجعل الأرض غادرة للقيام بغزوات عظيمة عبر ميناء سنين. شوف بقى المقطع اللي بعده خطير جدا، ركز في الكلام كويس كأنه بيوصف لنا حدوث انفجار نووي في منطقة البحر الأسود وتأثيره. كالشمس سيحرق الرأس البحر اللامع، سوف تغلي الأسماك الحية في البحر الأسود. عندما تجوع نصف مدن جنوة ورودس يأتي السكان المحليون لتقطيعها. في المقطع الأخير بقى ده كلام بينطبق على المجاعة اللي ممكن تحصل بعد اندلاع الحرب بين روسيا وأوكرانيا. بيقول فيها إيه؟ لا يوجد رؤساء دير ولا رهبان ولا مبتدئين ليتعلموا. العسل يكلف أكثر بكثير من الشمع، سعر القمح مرتفع للغاية. ذلك الرجل الثائر إنه أشبه بتناول الطعام في اليأس. إنه عام التضخم والمجاعة، وده طبعا لأن كلنا عارفين إن روسيا وأوكرانيا هم أكبر دولتين مصدرين القمح على مستوى العالم، وده اللي بالفعل أدى لارتفاع سعر القمح، وهيبقى فيه مشكلة كبيرة الفترة اللي جاية. طبعا الحلقة دي فيها معلومات كتيرة جدا وكلها مرتبطة ببعضها، فلازم نركز فيها بالتسلسل ونشوفها لحد الآخر عشان نستوعب الموضوع كويس. طبعا واضح من الكلام اللي انتشر إن الراجل ده قايل كلام خطير جدا. طب مين هو نوستراداموس؟ الشخص اللي بيتكلم عنه النهارده في موضوعنا هو مايكل دي نوستردام، او المعروف بالعاميه نوستراداموس، وهو طبيب فرنسي ومنجم من القرن السادس عشر الميلادي. الطبيب ده كتب حوالي 942 توقع حوالين مستقبل العالم لمئات السنوات في المستقبل، وقام بنشر مجموعات من التوقعات دي في كتابه المعروف كتاب النبوءات، وصدرت الطبعه الاولى منه في عام 1555 ميلاديه، يعني من اكثر من 4 قرون. الكتاب بيحتوي على تنبؤات بالاحداث اللي اعتقد انها تحصل في زمانه والى نهايه العالم، واللي توقع فيها ان عام 3797 هتكون هي نهاية العالم، وقام بكتابة الأحداث على شكل رباعيات غير مفهومة، وأطلق على التوقعات دي اسم النبوءات وكتبها على شكل قصائد كل منها يتكون من 4 أبيات. تم نشرها في 10 أجزاء، وشير إلى كل منها على أنه قرن من الزمان. بيعتقد بعد وفاته في سنة 1666 بأن نوستراداموس تنبأ بعدة أحداث عالمية، وللأسف حدثت بالفعل، معظمها أحداث دموية، ولذلك المؤرخين أطلقوا عليه اسم نبي الموت، زي الثورة الفرنسية والحرب العالمية الثانية وصعود هتلر وهجمات 11 سبتمبر سنة 2001 في نيويورك. والأغرب نبوءاته بفيروس كورونا، واللي عملنا عنها حلقة بالتفصيل قبل كده، ممكن تشوفوها من اللينك في الوصف أسفل الفيديو. طبعا هنفسر السطور اللي قلناها بالتفصيل كمان شوية وفق الكلام المحللين وطبقا لأحداث مشهد الحرب العالمية الثالثة في الفيلم الماسوني المشهور أنا الماعز الأليف، لأنها منطبقة تماما مع المشاهد اللي هنشوفها. المفسرين بيقولوا إنه من الصعب للغاية تحديد التواريخ الدقيقة في تنبؤات نوستراداموس. ليه؟ لأنها بتعتمد على حركة الأفلاك، ومع ذلك تم تضييق نطاق التوقعات في الفترة ما بين 2022 ل 2025، وهو توقع وصول حرب عظمى إلى أوروبا. لكن الغريب في الموضوع إن النبوءات دي كلها من أكثر من 500 سنة. طب نيجي بقى هنا للنبوءة الثانية، وهي العرافة البلغارية بابا فانجا، والملقبة باسم نوستراداموس البلقاني. يوم 27 فبراير 2022 صحيفة ريبابليك وورلد الهندية نشرت خبر بعنوان
بعنوان نبوءة بابا فانجا بأن روسيا ستصبح سيدة العالم. الخبر بينقل حوار صحفي كانت أجرته بابا فانجا من فترة كبيرة جدا سنة 1979 في نبوءتها عن روسيا مع الكاتب فالنتين سيدروف. قالت إن القرن ستنفصل عن أحد السواحل وتلتصق بالساحل الآخر. في الوقت ده الناس قالوا عنها إنها بتقول خرافات وإن ده خيال في مرحلة الشيخوخة، لكن بعد أكتر من 30 سنة اتحقق الواقع ده واتفك اللغز وانفصلت شبه جزيرة القرم عن أوكرانيا وانضمت لروسيا. في باقي الحوار بتقول إيه؟ عند بلد الثقوب والجبال الاصطناعية سينقلب كل شيء فجأة ويهتز، سوف يرتفع شرق تلك الحافة وسيهلك الغرب، وسيأتي القوس إلى هناك وسيحكم لمدة 23 عام، وكل شيء كان قبل 23 عام سيتحول إلى غبار. بحسب توقعات فانجا تبين أن هذا التنبؤ المعقد هو تفسير اندلاع الحرب ما بين روسيا وأوكرانيا، وأن الجحور والجبال الاصطناعية هي مناجم وأكوام نفايات دونباس، وأسمائها مشابهة لكلمات صرخة وبارود، وده اللي أذهل الناس دلوقتي. نيجي بقى لآخر جزء من التوقع الأخطر على الإطلاق، بتقول نصا إن روسيا ستصبح سيدة العالم بينما ستصبح أوروبا أرضا قاحلة، إن كل شيء سيذوب مثل الجريد، واحد فقط لن يتم المساس به، مجد فلاديمير، مجد روسيا. لقد تم إحضار الكثير من الضحايا، لا أحد يستطيع إيقاف روسيا. طبعا الكلام ده هنا اتقال في هيئة الغاز، وفي الوقت اللي اتقال فيه الكلام ده ما كانش فلاديمير بوتين لسه موجود في رئاسة روسيا ولا كان أصلا معروف من الأساس. طب إيه الغريب في النبوءة دي؟ الغريب إنها اتقالت من أكتر من 30 سنة، وإن العرافة دي اتوفت سنة 1996، والمحللين بيقولوا إن أكتر من 85% من نبوءاتها اتحققت بالفعل، وإنها اتنبأت بأحداث 11 سبتمبر في الولايات المتحدة، وبموت الأميرة ديانا، وبتفكك الاتحاد السوفيتي وانهياره، وبوصول رئيس روسي للحكم يدعى فلاديمير زي ما ذكرنا من شوية، والرئيس فلاديمير تولى رئاسة روسيا سنة 2000. نيجي لتفسير الرباعيات اللي قلناها في الأول، بس قبل ما نقول التفسير لازم نكون عارفين إنه لا يعلم الغيب إلا الله سبحانه وتعالى، وكذب المنجمون ولو صدقوا أو ولو صدفوا، وإن ما يحدث من أحداث بتنطبق على هذه النبوءات ما هي إلا صدفة أو أحداث ربما تم التخطيط ليها من قبل جهات عالمية، وهو ده الرأي الأرجح وإنه يتم تنفيذها بدقة. لما نرجع للرباعية اللي احنا شايفينها قدامنا دي، المفسرين بيقولوا إن السطور دي بتشير للأمريكان وأتباع حلف الناتو اللي جايين من أصول بريطانية، هيتعرضوا لهجمات عنيفة من دولة منفردة بحلفائها، وإن هينتج عن ده ما وصفوه بإنه شتاء نووي في إشارة إلى اندلاع حرب نووية. طب نيجي للمقطع اللي بعديه. الرباعية اللي احنا شايفينها دي بتوصف شكل الانفجار النووي، بيقول كالشمس سيحرق الرأس البحر اللامع وسوف تغلي الأسماك الحية في البحر الأسود، دليل على قوة الانفجار اللي هيخلي الأسماك تتشوي وهي حية في مياه البحر الأسود. وزي ما احنا عارفين إن البحر الأسود ده على حدود أوكرانيا من جهة الجنوب. لو قارنا المشهد ده بمشهد الحرب النووية في فيلم الماعز الأليف هنشوف إيه؟ هنشوف فتاة إيرانية بتبكي وخلفها النووي جهة الشمال بيعلو بحر لونه أسود. طبعا زي ما احنا عارفين إن لو قامت حرب عالمية إيران هتكون إحدى حلفاء روسيا، وعلى الخريطة زي ما احنا شايفين روسيا وأوكرانيا جهة الشمال من إيران، وإن الانفجارات النووية دي حصلت في الاتجاه ده. طيب إيه اللي يقول إن الفتاة دي بتشير لإيران؟ ده واضح طبعا من ملابسها ومن شعار العلم الإيراني الواضح التشابه الكبير بينه وبين دموع الفتاة والدائرة اللي حوالين رأسها. بس بكاء الفتاة في الفيلم بيشير لحزنها على ابنها اللي بيظهر مريض بشدة، وده في إشارة إن هناك اندلاع لحرب بيولوجية بجانب الحرب النووية، ودي طبعا أسلحة الدمار الشامل اللي العالم متخوف من استخدامها لو قامت حرب عظمى. طب نشوف المشهد اللي بعده. المشهد زي ما احنا شايفين لعامل ماسك في ايده الشاكوش والمنجلة، والمعروف ان ده شعار الاتحاد السوفيتي القديم واللي بيسعى بوتين حاليا لإحيائه من جديد، والعامل بيغرق وسط مادة خضراء. المشهد ده بيشير لغرق الاتحاد السوفيتي في الحرب البيولوجية او الحرب الكيماوية كناية عن المادة الخضراء، وده بينطبق مع آراء بعض المحللين السياسيين اللي بيقولوا ايه؟ ان الحرب اللي قايمة دلوقتي مقصودة ضمن مخططات النظام العالمي الجديد، والهدف منها استنزاف موارد روسيا اقتصاديا وغرقها في الحروب البيولوجية. الغريب في الموضوع والمثير للرعب، ودي حاجة ناس كتير ما تعرفهاش، ان اوكرانيا بتعتبر من اكبر الدول اللي بتحتوي على شبكة معامل ومختبرات بتستخدم في تصنيع الاسلحة البيولوجية التابعة للولايات المتحدة، وده اللي اثاره مسؤول امريكي في الخبر اللي اتنشر في مجلة ذا بوليتيك يوم 25 فبراير بعنوان مسؤول امريكي: الغزو الروسي لاوكرانيا يهدد بالافراج عن مسببات الامراض الخطيرة، وده تخوفا من تفجير احدى المعامل البيولوجية الامريكية المنتشرة في اوكرانيا. المثير للقلق اكتر الثلاث اخبار اللي جايين دول. اولهم يوم 1 مارس نشرت صحيفة الديلي ميل البريطانية خبر بعنوان: بوتين يقوم بنقل افراد عائلة
عائلته إلى مدينة تحت الأرض في سيبيريا مصممة للنجاة من الحرب النووية. واللي قال الكلام ده عالم سياسة روسي اسمه فاليري سلوفي، شغال بروفيسور في معهد موسكو الحكومي للعلاقات الدولية. ده كمان قال إن بوتين بيعاني من مرض سري. الخبر الثاني يوم 2 مارس صحيفة إكسبريس البريطانية نشرت خبر بعنوان لافروف يصدر تحذيرا مرعبا للغرب بأن الحرب العالمية الثالثة ستكون حربا نووية مدمرة. وده طبعا بعد ما الرئيس الروسي فلاديمير بوتين أصدر التهديد الأعظم بوضع قوة الردع النووي الروسي في طاقتها القصوى. هنيجي للخبر الأخير واللي نشرته جريدة ذا نيوز الإنجليزية اللي بيقول ساعة يوم القيامة تقترب من ساعة منتصف الليل وبيفصلها عنها 100 ثانية فقط. طبعا اللي ما يعرفش ساعة يوم القيامة باختصار كده، ده توقيت رمزي أسسه علماء الذرة سنة 1947 بعد الحرب العالمية الثانية، وبيشير لاقتراب حدوث حرب نووية ونهاية العالم كلما اقترب مؤشر الساعة من 12 بعد منتصف الليل، وإن الساعة دي توقيتها الحالي هو أقرب من أي وقت مضى منذ اندلاع الحرب العالمية الثانية. بالتأكيد الحلقة معلوماتها كتير، بس عشان نكون ملمين بالموضوع يا ريت نعمل لايك وشير لو استفدتوا من الحلقة عشان غيركم يستفيد، واكتبوا لنا في التعليقات عايزين الحلقة اللي جاية بخصوص نفس الموضوع ولا ننزل بحلقات سلسلة صعود الدجال اللي اتكلمنا عنها في الحلقة اللي فاتت، لأن الحلقة دي حلقة استثنائية. في النهاية نرجو من الله سبحانه وتعالى إن الأوضاع تهدأ، لأن قيام الحروب في أي دولة بيكون له آثار وخيمة على العالم كله وتأثيراته سلبية بعيدة المدى. سعدت بيكم وإلى اللقاء في حلقة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.